غير باغي دير الفلوس، اسمعني يا ولدي الله يرضي عليك، ما تخسرش الفلوس باش تبان غني وانت فقير، ما تخسرش الفلوس باش تبان غني وانت باقي فقير. ما تشريش الايفون الاخر، ما تشريش السبرديلة الاخرى، ما تشريش النظاظر الاخرين. كون واحد الانسان سقرام، تسقرم شي شويه، تسقرم. عرفتي شنو هي تسقرم؟ وتسقرم علاش نقول لك تسقرم؟ تصور معايا دابا انك ChatGPT، كلشي التسويق هو هذاك، لقيتي la niche ديالك، لقيتي الناس، ال projet ديالك، لقيتي كيفاش دير تبيع، خاصك 5000 درهم باش تبدا. 5000، كون كنتي كتسقرم وكون كنتي كل شهر تتجمع واحد 500 درهم ولا 300 درهم ولا 200 درهم، كون راه كانت عندك 5000 درهم شايطه، يعني تقدر تبدا بها. وانت شنو درتي؟ انت في الدوامة ديال ال salaire. شنو هو؟ هو انك ديما خصك تشري، خصك تبان، خصك تخرج تمشي تجلس في القهوه. وراه ما ضحيتيش وليدي واحد العام ولا عامين من حياتك ولا ما تسقرمتيش، انا كنقولها لك، تسقرم، تسقرم اصاحبي، تسقرم، خيط جيابك ولا ولي pingouin. عرفتي شنو هي pingouin؟ يديك ما كيوصلوش لجيبك، كاين فوا الفلوس ديرهم في جيبك، ما تعاودش توصل يديك لجيبك، تسقرم.